السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا إخوتي على قناتي المتواضعة ربيعي محمد. جيتكم بهذا الفيديو الجديد على les cassettes تاع حسني، نشوفوا مع بعضنا. هاد les valises كامل راح تاع حسني. هاد les cassettes تاع حسني راهم للبيع كما راكم تشوفوا. حسني تقريبا 400 او 450 حبة d'étage، كيما راكم تشوفوا ال étage اللي تحت حسني و l'étage اللي الفوق حسني، وكاينه واحد 10 حبات sans pochette. كاين اللي يقول لك ما همش original، original راني حطيت الصور تاعهم في الفيسبوك. اللي تيشتري يشتري كامل. حسني كيما راكم تشوفوا، حسني original، cassette جديدة ماهيش مستعملة. هذه حفلة تاع الميريكان. كيما راكم تشوفوا حسني كامل كيما راكم تشوفوا، Pop d'or حسني. نعاود نقول للبيع complètement بال valises ما عطاه ربي. كيما راكم تشوفوا حسني كامل حسني original، وال cassette جديدة وال pochette جديدة. عند السلام هذه هي تهضروا رندور كيما راكم تشوفوا. حسني كامل وين تفتح حسني original، وين تفتح تجيب منا تشوف حسني. هذو l'étage كامل تقريبا، انا ما عديتش بالضبط بصح تكون واحد 300 وحاجه ب les valises ما عطاهم ربي. للمهتمين يتصلوا بي على الخاص، ابو جنى ربيعي، الفيسبوك ابو جنى ربيعي، او هنا على القناة تاعي محمد ربيعي. للبيع جملة. مرحبا بكم اخوتي. متوفر كاسيت تاع نصرو للبيع. مازال عندنا سطايفي، مازال عندنا الراي. اللي يحتاج les cassettes يتصل بنا على الفيسبوك ابو جنى ربيعي، او هنا على القناة ربيعي محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.